إن الله تعالى خلقنا من أجل التوحيد، أي خلقنا من أجل أن نعبده وحده لا شريك له ولا نشرك به شيئا، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وإن فيما شرع لنا في يوم النحر وأيام التشريق ما يذكرنا بهذا الواجب العظيم الذي خلقنا لأجله، فمن ذلك أن الله شرع لنا فيها ذكره تعالى. ومن الذكر المشروع التكبير والتهليل والتحميد، وكلها تقرر وتؤكد توحيد الله تعالى. فأما التكبير فمعناه أنك تقر وتشهد أن الله أكبر من كل شيء، وإذا كان الله أكبر من كل شيء فهو المستحق للعبادة وحده. وأما لا إله إلا الله فهي كلمة التوحيد، ومعناها لا معبود بحق إلا الله، هو المستحق أن يعبد وحده، وما سواه من ملائكة وأنبياء وصالحين وأولياء وقبور وأضرحة وإنس وجن وشجر وحجر لا يستحقون من العبادة شيئا. قال تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل. وأما قولنا ولله الحمد فالحمد هو الثناء والشكر والتعظيم والرضا، والله هو المستحق للحمد كله، فله الحمد على أسمائه وصفاته العلى، وله الحمد على ما أنعم وأعطى. فتدبروا هذه المعاني وأنتم تقولون: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر والله أكبر ولله الحمد.